Parlons Industrie. Parlons Industrie معكم ومع ضيوفنا، كما قلنا سي ماهر قصاب، professeur des universités en économie، spécialiste في l'économie publique، والسيد سامي عوادي، professeur des universités en économie et directeur du laboratoire Prospective Stratégie et Développement Durable. وكما قلنا باش نحكيو معاك سي سامي، puisque كانت votre contribution اليوم في l'ouvrage اللي نحكيو عليه، l'économie tunisienne 2024، quel avenir pour la résilience économique، le secteur justement industriel، وكيفاش اليوم نجموا نعتمدوا سياسات ولا استراتيجيات تكون واضحة و surtout résiliente، حتى هي باش نجموا نحكيو على une économie résiliente اليوم. donc اذا كان نمشيو في عمق الموضوع، يمكن اهم حاجة نجموا نحكيو عليها اليوم l'état des lieux نتاع le secteur في بلادنا، كيفاش ريتوه، كيفاش قيمتوه إلى حدود 2023، وشنو كانت عندكم كنظرة لبدايات سنة 2024 en préparant votre papier. شكرا للدعوة اللطيفة. l'état des lieux تحب تاع l'industrie tunisienne هو l'industrie tunisienne à la fin des années 80، début des années 90، ما تطورتش الصناعة التونسية من الدولة التونسية تحت تأثير توصيات خبراء صندوق النقد الدولي والبنك الدولي. تراجعت الصناعة الاقتصادية واكتفت باش تسن قانون لتحفيز الاستثمار الخاص وتعطي شوية إعفاءات جبائية، وقعدت تنتظر ماذا سيفعل المنجنيق. لم يفعل المنجنيق شيء، وبقى مستوى التطور الصناعي نتاع تونس هو المستوى اللي بلغته بعد ما انطلق القطاع الصناعي الخاص في السبعينات بفعل قانون افريل 72 وقانون اوت 74 الموجه للسوق الداخليه. بقى تقريبا هكاكا. شنو القطاع الصناعي في تونس؟ هو قطاع نتاع مناوله، la sous-traitance، لكن la sous-traitance passive مش active. ايش معناتها؟ معناتها هو يتلقى طلبيات، des commandes، من شركات صناعية اجنبية وهو ينفذها. كل المواد الوسيطه، les consommations intermédiaires، هي مستورده، وكل الات هو مستورده. هو اجي ايش عنده؟ عنده اليد العاملة اللي ما تستحقش تكوين مهني كبير، ما تستحقش مهارة كبيره، واللي هي خاصة بخسه الثمن، des bas salaires bien entendu. هذه السمة المهيمنة على القطاع الصناعي المعملي الخاص التونسي، ال secteur industriel manufacturier privé. في الصورة هذه ثم بعض ce qu'on appelle les îlots d'excellence اللي كان يحكي عليهم سي محمد بكري. ثم شركات تونسية متميزة كما الشركات تستثمر في الخارج ولا حتى تستثمر في الاقتصاد في الداخل، متميزة وتتميز بالسيطرة على التكنولوجيا وتتميز بإنتاج القيمة المضافة وتتميز باستعمال مهارات متقدمة. لسوء الحظ هذه الشركات عددها ضئيل جدا وما هيش قادرة باش elle produit les effets d'entraînement باش تجبد في جرتها بقية الشركات. هنا عندي سؤال. انت حكيت على اللي باش تجبد في جرتها بقية الشركات، ولا نقولوا احنا locomotive، اللي باش القاطره هذه اللي تنجم تحرك tout un secteur. في عديد المرات يقول لك normalement شركات الدولة وقطاع الصناعة اللي هو يرتبط بصفة وثيقة بوزارة الصناعة بمختلف المكونات متاعه، labo، بحث، دراسات، معامل، غيره، هذا هو اللي يلزمه يكون à la pointe de la technologie، يتابع في كل ما هو جديد ويخلي اللي يشتغلوا فيه مواكبين و ils sont formés normalement، مكونين كيما يلزم، باش هو يكون القاطره ل tout un secteur. هذا صحيح. اليوم هل هذا، voilà، هل هذا هو المرجو، والا اليوم نجموا نحكيو على un secteur privé اللي هو ينجم يكون القاطره اليوم، vu l'état اللي قاعدين نعيشوا فيه اليوم، ولا l'état نتاع l'économie ونتاع le secteur de l'industrie اليوم في بلادنا؟ شوف، اللي تحكي فيه انت صحيح. الى حدود نهاية الستينات، بداية السبعينات، معناتها تقريبا من les années 62 حتى 74 75 كان القطاع العمومي الصناعي العمومي هو القاطره. كانت ثم مؤسسات عموميه اللي تمكنت من السيطرة على التكنولوجيا وتمكنت من انتاج معناتها القيمة المضافة وصنعت البلاد. شوف، جيل الستينات كان جيل رهيب في تونس، بامكانيات متوسطه ومتواضعه. تعملت زوز تجارب في الستينات في القطاع العام. التجربة الاولى، المنوال الصناعي الاول، هو من صناع استبدال الواردات، l'industrie de substitution des importations، اللي هي صناعة الإنتاج السلع، سلع الاستهلاك اليومي، les biens de consommation courante، اللي هي تمشي من بنزرت حتى القابس على الشريط الساحلي الكل، اللي هي في الميكانيك، في ال électronique، في l'assemblage، في المونتاج، خاصة في ال textile، essentiellement la confection. تكون نسيج صناعي عمومي على كامل الساحل. علاش؟ خاطر الساحل فيه حاجتين: فيه احواض الاستهلاك، les bassins de la consommation، واحواض التشغيل، les bassins de l'emploi. ثم ايش عملت الدولة التونسية في الستينات؟ عملت ما يسمى بالاقطاب التنميه، les pôles de développement. في كل الجهات خلقت شركات كبيرة راس مالويه، capitalistiques، نتاع الموديل نتاع les industries industrialisantes، الصناعات المصنعة اللي هي تنتج الانعكاسات الجراره، les effets d'entraînement، وتخلق وراها حولها plutôt قطب تنميه. تلقاها في بنزرت عملت ال raffinage نتاع البترول، تهبط شوية تلقاها عملت des aciéries بتاع منزل بورقيبه، تمشي القصرين تلقاها عملت l'industrie du papier SNCPA، تمشي اللوطه شوية تلقاها عملت في قابس les industries chimiques، في قابس وفي صفاقس، تلقاها développé le bassin minier في الجنوب التونسي، قفصه الى غير ذلك، رديف، ام العرايس الى غير ذلك، حتى للشمال الغربي، كاف، ام العرايس الى غير ذلك. عملت l'industrie automobile، عملت معناتها شيء كبير. هذا الشيء هذا الكل، جات افكار جديدة في السبعينات وجات دعوات من المنظمات العالمية باش البلدان العالم الثالث تتخلى على سياسة التصنيع وتنتهج سياسات صناعيه. ما فرق بين سياسة التصنيع اللي هي ارادويه الدوله، le volontarisme de l'État، الى politique industrielle اللي هي جملة من الاجراءات تحطها. تخلينا احنا المسالة هذه، مشينا للمرحلة الثانيه، بعنا القطاع الخاص الكل. مثلا قطاع النسيج كان intégré. تو ايش يعمل قطاع النسيج؟ يعمل الخياطه، ما يعملش النسيج. كانت عندنا السوجيتاكس في مندراك، بعت. donc ما عادش عندنا قطاع عمومي تو الان في 2024 قادر باش يبث هذه الانعكاسات اللي حضرتك تحكي عليها. الامل الوحيد هو انه يتطور القطاع الخاص، لكن كيفاش يتطور القطاع الخاص؟ هذا اللي باش نحكيو عليه. هذا السؤال. هذا هو، وهذه هي la transition اللي نستنى فيها. باش نخلي المكان الصفية المحرر، موجز للاخبار، وراجعين باش نكملوا justement اليوم. Industry. Next Industry، مازلنا مواصلين معكم، مواصلين في Parlons Industrie مع ضيوفي سي ماهر قصاب وسي سامي عوادي. donc قبل الاخبار كنا نحكيو على نوعا ما تاريخ اليوم القطاع الصناعي في بلادنا، وقتاش كانت الدولة والقطاع هذا، الدولة هي ال locomotive فيه، هي القاطرة فيه. وقلت لي à un certain moment صارت ال rupture وما عادش نحكيو كان على سياسة صناعية. donc اليوم كيفاش تطورت الأمور وعلاش، و surtout وقتاش، والا plutôt شنو اللي يخلينا نجموا نحكيو على un secteur privé كما قلت انت نجم يكون قاطره؟ شنو الاليات اللي باش نعطيوهم لل secteur privé هذا اليوم باش يكون هو القاطره؟ وهل اليوم فما مراجعه لهال politique اللي انت حكيت عليها اليوم؟ هل فما بوادر لانه باش نرجعوا الى نفس المنوال اللي كنا نحكيو عليه واللي خلى أن الدولة تكون قادرة اليوم لقطاع كامل، وكان هنالك كما قلت أنت صناعة presque في كل جهة من الجهات التونسية، وكنا ننتج؟ هذه هي معناتها يظهر لي الإنتاج هو المادي اللي نحكيو عليه. واليوم لو فتنا تخلينا على هذايا، certainement ça a un coût، le coût peut-être qu'il est énorme ou non، انت اللي باش تقول لي كيفاش نجموا اليوم نرجعوا ونعاودوا نكونوا في des normes والا في مستويات اللي تمكنا من ان نحكيو على un secteur يبني l'économie. شوف، احنا الامل بتاعنا بكل واقعيه، الامل بتاعنا هو انه القطاع الخاص التونسي يتطور من الوضعية اللي هو عليها الى وضعية اكثر هجوميه. انتهى زمن القطاع العام. يعني انت تقول plus agressif؟ Plus agressif en termes de politique et de stratégie de firme. لأنه القطاع الخاص لحد الآن وملي توجد في السبعينات عايش تحت ظل وتحت جناح القطاع العام وتحت جناح الدولة، وعايش كان على الإعفاءات الجبائية. Les aides، الإعفاءات. وعلى التهرب الجبائي. آن الأوان تو باش يظهر عندنا قطاع خاص plus agressif، وإمكانية الرجوع إلى منوال الستينات انتهت وولت. علاش؟ لأنه الفكر الاقتصادي المهيمن الآن هو فكر نيوليبرالي ينفي ويتنكر للدور الإنتاجي للدولة. الدولة يحبها تعدي في circulation وتعمل شوية دوايات وشوية قراية وشوية جيش وكهو. الدولة لا تنتج، خلي القطاع، خلي السوق هو الذي ينتج، وهذا خطأ. هذا خطأ لأنه ثم مجال للقطاع العمومي لكن في الأنشطة الاستراتيجية. هذا هو. مش القطاع العمومي بتاع الستينات اللي يعمل يغرط ويعمل الجينات ويعمل واحد. لا، هذاك بارك الله فيهم، عملوه ويعطيهم الصحة. يعني اليوم الدور نتاع الدولة يقتصر على بعض القطاعات. الأنشطة الاستراتيجية المهيكلة والتي ينخرط فيها القطاع الخاص أيضا، ولا ينفرد فيها القطاع العام لوحده، بل يبدأ معه القطاع الخاص في إطار شراكة. شنو الأنشطة الاستراتيجية هذه اللي تحكي عليهم سي سامي؟ مثلا احنا توا نتحدثوا على الثورة الصناعية الرابعة، l'industrie 4.0، اللي هي تو نتحدثوا على l'industrie artificielle، تو نتحدثوا على ادماج البيوتكنولوجيا، نتحدثوا على انترنت الاشياء، l'internet des objets. يعني في كل القطاعات، راهو ما ثماش قطاع جديد ما عندوش اسم. قطاع النسيج فيه الأنشطة التقليدية وفيه أنشطة الصناعة، الثورة الصناعية الرابعة. قطاع الميكانيك فيه التركيب الكلاسيكي العادي وفيه الذكاء الاصطناعي والأنشطة التي تدخل في إطار، يعني في كل، ما ثماش قطاع دون غيره. أنت عندك النسيج، الكيمياء، مواد البناء، النسيج، l'aéronautique. كلها هذه انشطه. خاطر هذوما الانشطة اللي موجودين في البرنامج du moins ولا الاستراتيجية 2035. هذا كله مطلوب من القطاع العام انه يتوجد فيه باش يعاون القطاع الخاص، باش يعاون القطاع الخاص مش باش يعوض القطاع الخاص. لانه لسوء الحظ انا انسان كنت طول عمري ندافع عن القطاع العام، ما عادش نجم ندافع عليه لاني لقيت انه الاستبداد وسوء الحوكمة وسوء التصرف اقوى بشيء كبير من الرقابه. المثل التونسي يقول: السارق يغلب اللي حاحي. كانت باش تعمل له القطاع العام الا ما يبدا فيه فساد، وبالتالي من الافضل هو الفساد الافضل في قطاع عام او خاص. ولكن من الافضل الاعتماد على قطاع عام استراتيجي متحول. Mi-temps يخدم ويعطي للقطاع الخاص. شوف لالا، انا قلت لك ما عادش نجموا نرجعوا له المنوال القديم ونبحثوا على منوال جديد. احنا قبل كل شيء اش خسرنا كي سمعنا كلام خبراء صندوق النقد الدولي والبنك العالمي؟ اش خسرنا؟ اولا خسرنا ان قصمنا ظهر القطاع الخاص. القطاع الخاص انطلق في بداية السبعينات، باش انطلق ما كانش عندنا صناعيين احنا في تونس، راه كلهم كانوا مديرين ورؤساء مصالح يخدموا في الوزارات. خرج قانون افريل 72، معناتها كل délit d'initié، نقزوا، شراو قروض، عملوا قروض، باعوا ديارهم، رهنوا، عملوا وكونوا شركات، وفهم اللي دبر شريك اجنبي الى غير ذلك، ودخلنا في التصدير. اما التوانسه، مش التوانسه، اليوم في القانون افريل 72 تخلق للمصدرين الاجانب اللي هما يخدموا في قطاعات، اسمعني مليح، قطاعات هي تسمى labor intensive، ذات كثافة يد عامله، اللي هي النسيج والتركيب، ال montage، l'assemblage et la confection. مش النسيج الكل، الخياطة راهو مش النسيج، خاطر احنا في تونس ما عندناش قطاع النسيج، ما عندناش textile، عندنا confection. باهي، OK، هذوما في اوروبا ولاو غاليين، اليد العاملة ارتفعت وفي ظرفيه طول الحديث عليها. كي ارتفعت يد العامله، الشركات هذه الاجنبية كلها ولات تبحث على délocalisation. وين تمشي؟ تمشي للمغرب، لمصر، لتونس، البلدان اللي اليد العاملة فيها اقل كلفه. هذا ما عادش. احنا بدا القطاع الخاص التونسي يتطور، يتقدم، يتقدم، يتقدم. جينا قلنا لا، اي يزي، الدولة ما عادش تعمل، اي الدولة تبيع القطاع الخاص، تبيع القطاع العام، وما عاد تعمل حتى شيء في البلاد. اعطيه كان الاعفاءات. الاعفاءات خذا بها اللي خذا وربح اللي ربح وركش في البقعة هذيك نتاعو، عنده الحمايه، la protection du marché intérieur، تحميه من المنافسة الخارجية donc، وتحميه حتى من المنافسة الداخلية. donc شو يعمل هو؟ ينتج، لا يلوج على انتاجيه، لا يلوج على تنافسيه، خاطر ماهوش مصدر، وما يخاف من المنافسة داخلية ولا خارجيه. يستهلك 10 ستيلوات، زوز يمشيو، ثمانية ما يمشيوش، ما يهموش، طايح مرفوع به. donc ما ثماش اك الهاجس نتاع تحسين الجودة والضغط على التكلفة الى غير ذلك. اذا القطاع الصناعي n'a pas pu négocier, n'a pas été poussé à négocier un palier de développement plus considérable. ما تراش انه سي سامي، juste في معناتها هكا باش نتفاعل معاك، ما تراش انه المشهد اللي عملته ياسر في قتامه، justement على خاطر on avait des fleurons، on avait شركات اللي كانت قداش؟ مش انا من الاول قلت لك عندنا، قلت لك عندنا. juste خاطر باش bon اللي سمعنا من الاول يمكن ما سمعناش توا، كي يسمع يقول لك باش قاعدين نحكيو. فما des îlots d'excellence dans tous les secteurs. voilà. فما des îlots، اما des îlots. حتى بالنسبة للتصدير، فما شكون شركات اللي قاعدة تصدر وعندها مكانتها في اسواق خارجيه، عندنا اليد العاملة والكفاءة زاده الموجودة اللي تخلي اليوم في ال secteur، par exemple انت حكيت على ال textile، عندنا des marques internationales كبار و des marques كبار اللي يجيو ويصنعوا هوني في تونس. علاش يجي؟ اي فما bien évidemment، ولكن عندك كفاءة زاده. علاش؟ خاطر عندك الات الانتاج، خاطر عندك المواد الاولية، عندك اليد العاملة بخسه الثمن. اقل، اي اقل كلفه، ولكن زاد فيها. عندك في بلادك البنية التحتية المتطوره. وهذا هو اللي لازم يتخدم عليه. اي هو ما يجيكش على هذا، هو يجيك فقط اليد العامله. خلينا نصرحوا انفسنا. علاش نقعدوا تو عندنا اربع ولا خمسة شركات تصدر في العالم، يعطيهم الصحة وبارك الله فيهم، راهي اربعة ولا خمسه. الصحيح ايش ثم؟ شكون جاك؟ جات les marques internationales كلها تجيك. جاتك اللي كنتي ما مشات لتايلاند ومشات لل Japon. موجودين partout. موجودين partout، يلوجوا على اليد العاملة بخصوص الثمن. انت بلاد لا عندك مطار يصلح، لا عندك port يصلح، لا عندك تكوين مهني كبير ويصلح. ايش عندك؟ عندك اضعف اجر ادنى في منطقة البحر الابيض المتوسط. الاجر الادنى المغربي يتجاوز الاجر التونسي ب 35%. donc هذاك علاش جاوك. وبالتالي اليوم كي نقعدوا عندنا الكفاءات والراس العام. هي الكفاءات موجوده، ولكن موجودة هوني وحتى في الخارج. موجوده، وريتهم الكفاءات. ولكن تو احنا احنا شوف، احنا مراكز التكوين المهني نهار الكل يقولوا فيهم هذوما en déphasage par rapport aux besoins du système industriel. احنا الجامعيين التوانسة نهار الكل يسبوا فينا ويقولوا انتم vous produisez des chômeurs. وين الكفاءات؟ Vous احنا عندنا شهايد، عندنا ناس عندها شهايد وما عندهاش مهنه. Tu as un diplôme mais tu n'as pas de métier. واضح. Donc بالنسبة لي et du coup اليوم باش يولي عندك le coût كان كبير برشا. Le coût هو la stagnation du secteur industriel à l'aval de la plupart des filières de production، à l'aval لوطا. يجيك في ال textile، يجيك في ال confection، في الميكانيك يجيك في المونتاج، يجيك في ال électronique، يجيك في المونتاج، يعمل le dernier coup، ça s'appelle l'industrie du dernier coup de tournevis. يعني هذه ما تنتجش اليد العامله. شو التكلفة الاخرى؟ L'autre coût، la dépendance، forte dépendance des importations. شنو l'autre coût؟ Le fort besoin en devises. اش يترتب عليه؟ Le fort besoin en endettement extérieur. معناتها احنا التخلي على السياسة الصناعية والتاثر بالافكار الايديولوجية النيوليبراليه لصندوق النقد الدولي، للبنك الدولي، دفعوه التوانسة من كاسه الدولة ومن مواردها. دفعناه pour être dans في الموجه néolibérale نتاع ال mondialisation. Donc احنا تو مطالبين بخلق قطاع صناعي جديد. خلق قطاع صناعي جديد، اذا كان نحبوه يكون كما قلت انت مواكب لكل ما هو تكنولوجيا جديده، يكون عنده التكوين اللازم ويكون عنده surtout نقولوا احنا الافاق، تكون فما des perspectives كبار، ما يكتفيش بانه juste يصنع هوني والا يصير l'assemblage، ولا كما قلت انت في اخر chaîne معناتها de fabrication يلزم تصير. بالضبط، هذا هو. Donc اليوم هذا الكل يلزم مراجعه من كما قلت انت التعليم نتاعنا، مرورا ب peut-être زاد ال formation professionnelle، ووصولا الى القوانين اللي تسن. هذا اللي وقت اللي وهذا كنا نتامل فيه يا اختي العزيزه، ووقت سمعنا وزارة الصناعة مش تعمل stratégie industrielle 2035 فرحنا. ايه بالكدا هذه صار مش يعملوا، هم ما سموهاش politique industrielle، خاطر كلمة politique industrielle la famille بوكدا ما يحبوهاش، رجعوها stratégie industrielle. اي شيء بنفع. هي الدولة ما عندهاش استراتيجيه، عندها des politiques. اللي عندهم des stratégies هما الشركات. هذا موضوع على politique، يعني سياسة صناعيه. مشاو عملوا وثيقة قد هكا، قداش من شهر هم يحضروا فيها. مش يعيطونا ومش يعيطونا كمخابر بحث. يخدم الاداره، تخدم وحدها كالطير اللي يغني وجناحه ترد عليه. فجاءت مرة وزيره الصناعه، تو ما عادتش وزيره، فهمتني، قالت هاو عملنا. قلت لها يا السيدة الوزيره، احنا مخابر بحث وعندنا مختصين في المسالة هذه ونخدموا بتطوع وبلا فلوس، شبيكم ما عيطتولناش؟ والله يا اخي مش عيطوا لهم يا اخي. متى كلام فارغ، متى ادارة اللي عملت هالشيء اللي احنا نلوجوا عليه ما تلفتتش لاهل الذكر اللي هما les industriels، l'UTICA وغيره وغيره وغيره، واللي هما les milieux académiques. الادارة تخدم وحدها مكتفية بذاتها، اللي هي الادارة كنا نعتمدوا على اغلب الاداريين المحترمون، واللي هما فيه بعدين الاصدقاء، اللي هما تكوينهم تكوين 90% قانوني مش اقتصادي، ومتخرجين من المدرسة الوطنية للاداره. اذا معناتها ما همش معناتها familiers avec les questions des politiques. يعني انت تقول يلزم تشريك كل الاطراف. ما شاركوناش. ولكن c'est rattrapable ولا اليوم؟ لا لا، ما نعرفش. بالنسبة للوضع السياسي المتقلب نتاع تونس والغير مستقر، حتى حد ما نجم يحكي لك غدوه ايش باش يقع في البلاد، ما نعرفش. Rattrapable ou non، je ne sais pas. سي سامي، هو في الواقع قلت الادارة قامت بذاتها وحدها بالدراسة هذه نتاع استراتيجية 2035. في الواقع هو مكتب دراسات، هي وقعت استشاره وطلب عروض وكذا، وجاء وقع الاختيار على مكتب دراسات معروف، وهو اللي عمل الدراسة اللي نشوفوا فيها هذه. وهذا هو هذا ملخص. في الواقع. هذيك الكارثة هي مكاتب الدراسات الاجنبية خاصة والمعروفه. هذيك الكارثه، هذوما اللي عملوا قانون الاستثمار، هذوما اللي عملوا المجلة الجديده، وكل مرة يعملوا حاجة وما رينا حتى شيء يتبدل. فماشي حاجة ريتها تبدل انت في le mouvement de l'investissement depuis القانون اللي عملوا، شو اسمه هذاك اللي كان وزير، طفل صغير هذاك، فهمت، شو اسمه هذاك بتاع 2016، وين بدل شي حاجه؟ ما. عطاها لارنست اند يونغ، ضربت قداش من مليار وروحت. لكن هو لهنا il faut juste souligner، سي محمد وسي سامي، انه الاستشارة تصير مع عدد، يعني اذا كان نحكيو على كونكت، نحكيو على l'UTICA، نحكيو على غيرهم، كانت هنالك استشارات. لا، justement خاطر انت قلت ما ناداو حد، يعني كانت فما استشارات، كان فما نقاط من ما ناداوش les universités. اساسي اللي هو الوسط الجامعي المختص. الوسط الجامعي، juste peut-être que justement هذايا من ناحيتكم انتم. بالنسبة لبقية الفاعلين كانت هنالك استشارات وصارت وكان هنالك justement. انا قلت ثم استشاره وقت اللي انا ما شاورونيش. لا لا لا. ما نقول لك ما استشاره. خاطر انت قلت لي سي سامي ما نداو حد، donc juste للاشارة انه كان هنالك فما بعض الاستشارات وكان هنالك وشفنا عدد كبير من النقاط، d'ailleurs جينا وحكينا فيهم حتى في اكسبريس اف ام. كان هنالك اكثر من 148 و 149 نقطة اللي كانوا مطروحين للنقاش في علاقة سواء بال investissement ولا l'industrie الرابعه، l'industrie 4.0، ما تستحقش chapitre كامل. هذه بكلها حقا بكلها عنوانها l'industrie 4.0. هذه ما ثماش العنوان هذا، à peine تعرضوا لها كذا. ريت مكاتب الدراسات، ريت مكاتب الدراسات الاجنبية ايش تخدم؟ اللي تخدموا لتونس تمشي تخدموا المغرب، تمشي تخدموا النيجر، تمشي راهو tout en sachant انه راهم التوانسة هم اللي يخدموا، يعني انت تحكي على مكاتب دراسات اللي فيهم توانسة وكفاءات تونسية اللي موجودة هوني في تونس وقاعدة تخدم وقاعدين نستقبلوا فيهم زاده وقاعدين نناقشوا معاهم في عدد كبير من النقاط. entre يعني مقربين لهم، المقربين لهم. مش هذه اتهامات راهي. مقربين لهم. بالنسبة لك انت. لا لا، ديما معروف هذاك. معلش، معناها هذه وجهه نظر نتاعك، bien sûr سي سامي نحترمها، ما حتى مشكل، ولكن راهو انت مثلا البنك الدولي ما هو يعمل دراسات في تونس، ما هو يعملها بالتوانسه ولا لا؟ اساتذة توانسة مشاركين معاكم حتى في الكتاب موجودين ويخدموا معاهم، راهو juste pour nuancer زاد. هذا حكم نتاعك انت سي سامي، هذا حكمك انت وهذه وجهه نظر نتاعك انت، نحترمها، ما فما حتى اشكال، ولكن juste pour dire au fait هو الوقت، ولكن fallait quand même زاد souligner انه راهم اساتذة جامعيين توانسة زاد مشاركين ويعطيو وجهه نظرهم. نتاعهم. اساتذة جامعيين توانسة مقصيين. ما يسالش. اي، هذه من حقك انك تقول. Bien évidemment، هذه كما قلت لك وجهه نظر نتاعك ونحترمها، ما فما حتى اشكال، ولكن ما نجموش نحكيو على اقصاء لكل لا لا الاطراف لا لا الجامعية ولا كل الاطراف. اقصاء للاطراف المزعجه. يقع اقصائها. على كل حال كان النمطيه، كان النمطيه. كما قلت لك هذه هو justement وجهه نظر نتاعك سي سامي، ولكن انا الحقيقة الحصة واحدة ما كفاتش ويلزمنا ترجع بحذانا سي سامي، على خاطر مازلنا ما حكيناش justement على les stratégies والا possibles justement pour reconstruire. اليوم هذه النقاط اللي يلزمنا نرجع عليهم. انت قلت لي 5 leviers. تعذبتك اختي العزيزه. Bien évidemment، 5 leviers. نعملوا justement، oui. لا، يلزمنا تكمله بقية الحلقة هذه. Voilà، شكرا ليك سي سامي عوادي، professeur des universités en économie, directeur du laboratoire Prospective, Stratégie et Développement durable. سي ماهر قصاب، شكرا على حضورك بحذانا، l'universitaire spécialiste en économie publique. شكرا لك سي محمد الزواوي، عليا باشا في الاخراج، سليم بن عمر معنا في الاخراج الرقمي. احنا نتقابل الاسبوع القادم ان شاء الله في حلقة جديدة من Next Industrie. Sinon خليكم tout de suite مع وليد برحومه وبقية الفريق في Le Mag Express.